بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. المثلية الجنسية، مين اللي معاه الحق؟ هل اللي بيقولوا ان هي مجرد انحراف جنسي معين، ولا اللي بيقولوا ان هي حتمية جينية؟ لو انت عايز تعرف الصح كمل الفيديو للاخر. لو انا بتكلم بسرعه تقدر تبطأ من علامه الترس اللي تحت. واحنا في الفيديو ده هنعرض ابحاث كتير جدا، فيا ريت يكون ظهرك مفرود وتجيب النسكافيه بتاعك وتركز معايا. انتشرت الفتره اللي فاتت دي فيديوهات كتير جدا عن المثليه الجنسيه من مؤيد ومعارض. من اكتر المروجين للمثليه الجنسيه والادعين ليها هم الملاحده، منهم شريف جابر اللي كان بيقول في فيديو من فيديوهاته ان انا بس عايز ورقه بحثيه واحده بس بتثبت ان المثليه الجنسيه ملهاش علاقه بالجينات. ان الكلام دوت ان الممثلين دول جينيا كده، هو بيحب ولد وهي بتحب بنت، دي غصب عنهم جينات. فقلت له يا دكتور طب انا بكره هجيب لحضرتك المصادر اللي بتقول ان هم مش مرضى وان هم جينيا ما يقدروش يغيروا من طبيعتهم. يا ريت بقى يتابع الفيديو ده معايا للاخر ونوريه شويه الابحاث الحلوين دول. اولا تعال نفترض من البدايه كده ان فعلا المثليه الجنسيه لها علاقه بالجينات، وان الجين هو اللي بيخلي الراجل يميل للراجل اللي زيه والانثى تميل للانثى اللي زيها. طيب انا هسالك نفس السؤال ده بس بطريقه مختلفه. عندنا جين اسمه الجين المحارب، هو المسؤول عن اعمال العنف والاغتصاب والكلام ده. هل ممكن ان اقدر ابرر العنف والاغتصاب وان اقول ان ما تعاقبش الناس دي عشان هو اللي جيناتهم اللي خلتهم تعمل كده؟ فانت جاوب بنفسك، والاجابه اللي هتحطها هنا حطها هنا. فاسال نفسك هل ينفع ان احنا نسيب الناس دي تعمل اللي هم عايزينه لان هم جيناتهم جابتهم كده، ولا ان هو بيقع تحت الامراض والابتلاءات اللي يجب الانسان ان هو يتعافى منها؟ وزي ما قلت لك الاجابه تحطها هنا حطها هنا. في عندنا مرض نفسي اسمه البارافيليا، اللي هو بيسبب للانسان ان هو بيكون عنده ميول غير طبيعيه في الامور الجنسيه لحاجه بقى زي الاموات، زي الشجر، زي الاطفال، زي تعذيب الناس، زي الاغتصاب، زي الضرب، زي قائمه كبيره جدا جدا يعني. وكان من ضمن القائمه دي المثليه الجنسيه، وده بحث بيبين ان فعلا المثليه الجنسيه لها علاقه بالبارافيليا لكن بشكل مش كلي. فما ذنب الشخص اللي ما يحصلش على نشوته الجنسيه الا لما يكون بيضرب الاطفال وبيغتصبهم وبيكون بيجامع مثلا الموتى وكذا؟ فقول لي ما ذنب ده وما ذنب ده. وزي ما قلت لك الاجابه تحطها هنا حطها هنا. تعال بقى للموضوع الاساسي اللي هو اصلا عشانه الفيديو ده، هل فعلا المثليه الجنسيه لها علاقه بالجينات؟ تعال نجيب الموضوع من الاول خالص. في سنه 1993 قام عالم الجينات الامريكي دين هامر بدراسه المؤشر الجيني XQ28 الموجوده على الكروموزوم X، وطلع بنتيجه ان المثليه الجنسيه لها علاقه بالجين ده وكمل على كده. تعال نشوف نظريته صحيحه ولا لا. لو انا مثلا عملت نظريه او فرضيه وقلت 1 2 3 بيؤدي بيا للنتيجه اللي هي س، فالمفروض لو انت واحد في مصر وعايز تطلع بالنتيجه اللي هي الس دي تعمل 1 2 3، وبكده تكون النظريه صحيحه وممكن نقول عليها ان هي شيء تجريبي علمي. تعال بقى نطبق ده على نظريه دين هامر. ففي بحث اتنشر في موقع NCBI وقال ان النتائج بتاعه النظريه بتاعه دين هامر دي ما اتكررتش اصلا من بعدها. وفي سنه 1999 قام فريق بحثي ودرس نفس الموضوع بتاع دين هامر وقال ان نتائج دين هامر غير صحيحه وان الشذوذ الجنسي ليس له علاقه بالجينات. وقام فريق بحثي اخر وحاولوا اعاده تطبيق اللي قاله هامر، وكان النتيجه هي انه لمن غير الواضح لماذا نتائجنا تختلف تماما عن نتائج الدراسه الاصليه لهامر، لان دراستنا كانت اوسع من دراسه هامر. ومع ذلك فان البيانات لدينا لا تدعم وجود اي جين له تاثير كبير على الميول الجنسي على المؤشر الجيني XQ28. وفي سنه 2010 قال الدكتور بول ماكهوغ رئيس قسم الطب النفسي في مستشفى جونز هوبكنز والذي درس المثليه الجنسيه لمده 40 سنه، قال في لقاء له Well as I have said there is no gay gene and there are factors more influential than biology. ونشرت الجمعيه الامريكيه للطب النفسي نفس الكلام وقالت لم تظهر اي اكتشافات تتيح للعلماء الاستنتاج بان الميل الجنسي يتحدد بواسطه عامل معين او مجموعه محدده من العوامل. وكان هناك محاولات كتير جدا جدا لاثبات هذا الجين، من اهمها دراسه في 2012 والتي اجرتها The American Society of Human Genetics. الدراسه تمت على 23,000 فرد، وده رقم كبير جدا جدا في عالم الاحصائيات. وكانت نتيجه الدراسه هي لم نجد دليلا للجمع بين الهويه الجنسيه وتعدد اشكال الاس ام بي على الكروموزوم اكس عند الرجال او النساء. وفي سنه 2015 قامت نفس الجمعيه بتقديم دراسه لجامعه كاليفورنيا وتقول خلاصتها كما تقول جريده التليجراف المثليه الجنسيه يمكن ان تكون ناجمه عن عوامل بيئيه بعد الولاده. خدت بالك؟ حاجه بيئيه بتحصل بعد الولاده ملهاش علاقه قبل الولاده، فالامر ملوش دعوه بالعلاقه الجينيه ابدا. وخش بقى على التقيل، دراسه التوائم. من اهم الدراسات الموجوده جدا في المجال ده هي دراسه التوائم، لان المفروض التوائم بيكونوا متشابهين جينيا بدرجه 100%. فلو في واحد منهم شاذ هيكون الثاني شاذ زيه. طب لو في واحد شاذ وواحد مش شاذ يبقى الشذوذ ليس له علاقه بالايه؟ بالجينات. وده اللي قاله الطبيب النفسي فرانس جوزيف كولمان، وهو اللي اصلا طلع بالنظريه دي وقال ان التوأمين لازم بيكونوا شاذين. قام العالمان ويليام بيلي وريتشارد بيلارد بدراسه السلوك الجنسي لدى التوائم، وخرج بنتيجه ان السلوك الجنسي لدى التوأمان امر متفاوت جدا. فقد يكون احد التوأمين فعلا شاذ والاخر غير شاذ، وقد يكون اصلا احدهم
اللي هم هوموفوبيك، اللي هو شخص معادل للجنسيه اصلا وكاره ليها. وهذا يؤكد ان المثليه الجنسيه امر غير خاضع للجينات، ولكن هو خاضع للبيئه وطريقه التربيه. وفي دراسه قام بها دكتور نيل وايت هيد 2011 والتي نشرت في ذا جورنال اوف هوموسيكشواليتي، وقال في خلاصتها: بسبب حساب نقص الكسر الجيني فاننا في مامن ان نقول بان الناس لا يولدون اساسا هكذا شاذين جنسيا. وبيلخص لنا بقى الموضوع كله عالم الاحصائيات والاوبئه الحيويه لورنس ماير، وعالم النفس اللي اتكلمنا عليه قبل كده بول ماكهيد، وذلك في مراجعه لهما في 2016 للابحاث والدراسات حول المثليه الجنسيه للتوائم. وجاء في المراجعه الاتي: من خلال تلخيص الدراسات على التوائم يمكننا القول انه لا يوجد اي دليل علمي موثق بان الجينات تحدد الميل الجنسي لدى الفرد. ومما جاء ايضا في المراجعه نفسها ان فهم التوجه الجنسي على اساس انه امر فطري ثابت بيولوجيا عند البشر، فكره ان الناس يولدون هكذا غير مدعومه بالادله العلميه. اذا فالموضوع ملوش علاقه بالجينات، ولكن له علاقه بعوامل بيئيه ونفسيه بتعالج. اما بقى فيما يخص الهرمونات، فبعض الملاحده قالوا ان لا، الهرمونات بتدعم المثليه الجنسيه وان هو مش مجرد سلوك عادي. ولكن في عام 1995 قامت الدكتوره نيل بانك نانت غرتو قاموا بدراسه ليعرفوا هل فعلا الهرمونات لها علاقه بالشذوذ الجنسي ولا لا، وده النتيجه اللي هم طلعوا بيها بشكل اجمالي بان المعطيات لا تدعم اي ترابط بين الهرمونات وبين الميل الجنسي لدى البشر. وبكده نكون خلصنا الهرمونات. فالملاحده يسكتوا الى ازاي؟ قال لك لا، علم الاعصاب بيدعم المثليه الجنسيه وان هو مش مجرد سلوك شخصي. وبالفعل استشهدوا بدراسه قام بها عالم الاعصاب سيمون ليفي، واللي بيقول فيها ان في اختلاف بين الدماغ بتاعت الشخص السوي جنسيا اللي هو مش شاذ جنسيا وبين الشخص الشاذ جنسيا. ولكن المشكله ان الملاحده فهموا كلامه غلط. تعال نخلي الراجل نفسه هو اللي يشرح لنا كلامه. انه من المهم الاشاره الى الذي لم اجده. انا لم اثبت ان المثليه الجنسيه جينيه، ولم اجد اي سبب جيني لكون الشاذ شاذ، ولم ابين ان الشاذين جنسيا يولدون هكذا. هو الخطا الاكثر انتشارا الذي يقع فيه اغلب الناس في تاويلهم لاعمالي. كما انني لم اعثر على مركز للشذوذ الجنسي في الدماغ، فمنذ ان بحثت في ادمغه الراشدين لا نعلم ان كانت الاختلافات التي وجدت كانت حاضره منذ الولاده ام ظهرت لاحقا. يقصد يعني هل هي كانت موجوده قبل الولاده ولا ظهرت لاحقا بعوامل بيئيه ونفسيه زي ما احنا قلنا في موضوع الجينات. فهل يا جماعه انتوا تفهموا اكتر من صاحب الدراسه؟ وبالفعل مما عرف بعد كده ان فعلا الدماغ بتتاثر بالحاجات اللي احنا بنشاهدها وبنعملها. ففي عام 1997 قام عالم النفس والاعصاب مارك بريدلوف في دراسه مضاده لهذه الدراسه، وكانت النتائج بتاعتها. هذه التجارب تعطينا برهانا على صحه ما نعلمه نظريا حول التجارب الجنسيه، وكيف يمكنها ان تغير بنيه الدماغ كما تغير الجينات تماما. فالدماغ بتتغير بعوامل كتير جدا جدا، منها حتى اللعب بالبيانو زي ما قال عالم النفس نورمان دويدج في كتابه The Brain That Changes Itself. اما بقى موضوع الشذوذ الجنسي عند الحيوانات فده موضوع يضحك كتير. اكتر الناس اللي بتتكلم في الموضوع ده يقول لك شوف القرود بيعملوا ازاي مع بعض، شوف اصل ده الشذوذ الجنسي موجود في الحيوانات وهو اللي زينا، حيوانات زينا، يعني هو اصلا بيعتبر نفسه حيوان اصلا. لكن هل ممكن نبرر فعل الانسان بسبب غرائز معينه في الحيوان؟ انا هسيبك برضو تجاوب السؤال ده زي ما جاوبت السؤال الاولاني اللي في اول الحلقه. القطط عندها غريزه اسمها كانيباليزم، وان هي ساعات بتاكل ولادها. فهل ممكن نبرر افعال اكل لحوم البشر على اساس عندنا شويه قطط بياكلوا ولادهم؟ فشوف بقى يا معلم، والجواب اللي تحطه هنا حطه هنا. ثانيا اللي بيشير اصلا للحاجه دي مش فاهم اصلا ايه المثليه الجنسيه. المثليه الجنسيه هو ان مثلا الراجل مش بيميل نحو الجنس الاخر، نحو الانثى، ولكن بيميل فقط للراجل، والانثى كذلك نفس النظام، مش بتميل للراجل، بتميل للانثى اللي زيها فقط. هل نفس الشيء ده بنجده في الحيوانات؟ لا طبعا، بل ممكن هو نفس الحيوان ده بيخلص هنا ويروح هنا. ولكن الحاجات اللي بنلاقيها في الحيوانات دي ملهاش علاقه خالص بالمثليه الجنسيه، ولكن لها علاقه بعده عوامل، منها غرائز الهيمنه والعدوانيه، ان هو عايز يثبت نفسه ان هو راجل، او بتكون بسبب نقص خبره المراهقين من الحيوانات، او بتكون بسبب اختلاط الرسائل الجنسيه، او بتكون بسبب اختلاط الرائحه من الاناث، لان ده تعتبر رسائل جنسيه بين الحيوانات. فالموضوع ملوش علاقه بالمثليه الجنسيه اللي موجوده على الانسان خالص، دي حاجه ودي حاجه. اما بقى عن تلفيق الابحاث العلميه لوجه الطبيعه فهنا بقى تكلم ولا حرج. فقد جمع ديفيد بانكو في الابحاث الخاصه بدعم المثليه الجنسيه فوجد ان كلها ملفقه ومعيبه، مدعومه من اشخاص شاذين زي ديفيد بونيت، او منظمات دعم للشواذ زي رينبو اندومنت، وهو ما يعرف بالانحياز للدعم سبونسرشيب بايس. وبالفعل كان في مقالات نشرت في مجلات ساينس بتدعم المثليه الجنسيه، والاخر ان الدراسه دي اتسحبت لان هي كانت ملفقه ومزوره، وده الكلام اللي قالته مجله ساينس نفسها. فهم يفعلون كل شيء لوجه الطبيعه والعهر والفجور. ممكن واحد يقول له طيب ماشي يا عم، مش مهم تبقى علميه، انا يا عم عايز كده او هو عايز كده، ما حدش له دعوه. فهنا هنشوف هل هو فعلا العمل ده ووجود المثليه الجنسيه في المجتمع ضار للمجتمع ولا نافع، ولا وجود زي عدمه. فبنجد ان وجود الشخص المثلي الجنسي في المجتمع بيسبب امراض كتيره جدا جدا في المجتمع، وانتشار امراض كتيره جدا جدا جدا. فقد جاء في موقع الجمعيه الامريكيه
الامريكيه للسرطان مقال حول خطر تعرض المثليين الجنسيين لجميع انواع السرطانات. ونشرت جريده وورد ديلي عقب اكتشاف بكتيريا اسمها اكله لحوم البشر، وقالت انها متعلقه بالشذوذ الجنسي، وقالت العنوان بتاعها Society has not learned from its pandemic. بل وفي امريكا عدد اللي بيموتوا بسبب الجرثومه دي اكبر بكتير من عدد اللي بيموتوا بسبب مرض الايدز، ناهيك عن مليارات الدولارات اللي بتتصرف سنويا عشان نحمي الابرياء من الامراض دي، خاصه بعد ظهور سرطان خاص بالشواذ اسمه كابوسي ساركوما، وهو متواجد بكثره بين المثليين في كاليفورنيا ولوس انجلوس. بل ومرض الايدز بما انه اقل مرض من الامراض دي، اكتر ناس بتصاب بمرض الايدز هم اصلا الشواذ. وهنا بقى بنجد التطبيق العملي لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ولم تظهر الفاحشه في قوم حتى يعلنوا بها الا فشى فيهم الطاعون والاوجاع التي لم تكن في اسلافهم الذين مضوا. اما عن الامراض النفسيه اللي بتصيب الشواذ، فجاء في الجمعيه الامريكيه لعلم النفس ان المثليين جنسيا هم اكثر من يعانون من الازمات النفسيه والقلق والانهيار العصبي وعلو معدلات الانتحار. واضف لده كله ان بعد تقنين الزواج للمثليين الجنسيين اصبح ان لهم الحق في تبني الاطفال، ودي مصيبه كبرى لان الطفل اللي بيتبنوه بيكتسب الشذوذ الجنسي من الناس اللي تبنوه. وده اللي قالته دراسه قامت على 77 طفل، وقالوا ان 33% منهم اكتسبوا الشذوذ الجنسي من اللي تبنوهم، وبالتالي معرضين بشكل اكبر لاكتساب كمان الامراض اللي هي عند الناس اللي تبنوهم. فما ذنب هؤلاء الاطفال واين منظمات حقوق الانسان؟ وعلى فكره ده دليل علمي قوي جدا جدا ان الشذوذ الجنسي ملوش علاقه بالجينات، لان هم اكتسبوها بعد التبني مش قبل التبني. تعال بقى للاسئله المهمه: هل ممكن فعلا ان الشخص الشاذ جنسيا يعالج ويصبح شخص سوي؟ من الادله القويه جدا في المساله دي ان الشخص الشاذ جنسيا بالفعل ممكن بيعالج، واول من عمل على ايجاد علاج للمثليه الجنسيه كان روبرت سبيتزر، وهو ما يسمى بابو الطب النفسي الحديث. وبالفعل طلع بعلاج اسمه ريباراتيف، وهو علاج بدون دواء، واقام الدراسه بتاعته بتجريب العلاج بتاعه ده على 200 حاله، وده كانت النتيجه. معظم المشاركين ذكروا تغيرهم من الرغبه والميل الى نفس الجنس بشكل كبير او تماما الى رغبتهم وميلهم الى الجنس الاخر بشكل كبير او تماما في العام السابق. فقامت المؤمن الدنيا عليه وما قعدتش وما سابوهوش غير ما يتنازل على الدراسه بتاعته وندم على اليوم اللي اتولد فيه. طيب حتى لو هو اخطا، طب احنا عندنا 200 حاله فعلا اعترفوا ان هم ما عادش عندهم الميول ده، وده دليل علمي قوي على ان هو ممكن علاجه. لكن العلماء ما سكتوش بعدها، ففعلا قاموا بابحاث ودراسات، منهم البحث اللي قدامكم ده، واستشهدوا بدراسات تبين امكانيه تغيير سلوك الشخص الشاذ جنسيا الى شخص سوي. ومن اكثر الابحاث شهره في النقطه دي ما نشرته مجله نوز امريكان للرئيس السابق للجمعيه الامريكيه لعلم النفس نيكولاس كومينز، والمنظمه دي لها دعم كبير جدا جدا للشواذ، ولكن العالم ده بيصرح ان المثليه الجنسيه يمكن تغييرها. وكان من ضمن ما قالوا في المقابله دي الاتي: ان الصحافه السياسيه وايديولوجيه الشذوذ هي التي تتحكم في المنظمه، وان الشذوذ الجنسي يمكن تغييره، وان كل ما تدعيه منظمه الطب النفسي الامريكيه APA من انه لا يمكن تغيير الشاذ جنسيا هو ادعاء زائف. وهناك عالم نفس اسمه جوزيف نيكولاسي، وهو رئيس ومؤسس الجمعيه الوطنيه الامريكيه للابحاث وعلاج الشذوذ الجنسي، وله كتب كتير جدا جدا في المجال ده، ممكن تطلعوا عليها زي ما انتم شايفين على الشاشه، وهتفيدكم كتير في علاج الشواذ. ونختم بقى بمساله الخنثى: هل الخنثى فعلا لها علاقه بالمثليه الجنسيه؟ الخنثى ده شخص عنده مشكله في نمو اعضائه الجنسيه، اما في الذكوره او الانوثه، فاما بيكون عنده العضو الذكر والانثى او ما فيش عنده خالص، فده من ضمن التشوهات الجينيه اللي ممكن بتحصل للجنين. فدي ما لهاش علاقه اطلاقا بالمثليه الجنسيه، ولكن لها علاقه بالتشوه اللي بيحصل للجنين. فالشذوذ الجنسي ملوش اي علاقه باي عوامل بيولوجيه، ولكن له علاقه بعوامل بيئيه ونفسيه، وان اي سلوك زي ده بيقاس اما بقياس الدين لو انت بتؤمن بيه او بقياس المجتمع، وده لازم كلنا نؤمن بيه. فبالنسبه للاسلام فالقران واضح في الموضوع ده جدا، خاصه في موضوع قوم لوط، وكذلك باقي الاديان والفطر السليمه. اما من ناحيه بقى الضرر الاجتماعي، فاظن ان انا عرضت جزء كويس جدا لقد ايه السلوك ده بيؤثر على المجتمع بالسلب، وده دليل كافي على نبذ الشيء ده اجتماعيا. بس يا سيدي، فلو الفيديو عجبك يا ريت تعمل لايك وشير وسبسكرايب، ولو تقدر تدعم محتوى القناه زور صفحتنا على باتريون. السلام عليكم.